هنايا من بعد ما قطعت هذيك اللي دايره على شكل شهده كتجي ما شاء الله. شوفوا الحشوه كيفاش كتجي باينه، شوفوا العجين كيفاش كتجي حتى هي، او لي باكيت ديالنا كيجيو اسفنجيين. تبعوا معنا اعزائي المشاهدين الفيديو من الاول حتى الاخر، ان شاء الله يعجبكم، فرجه ممتعه. السلام عليكم خوتي وخواتاتي متتبعي قناه امينه الشاو. اليوم جبت لكم دي ميني باكيت كيجيو ما شاء الله، حشوه مالحه سهله، عجين كذلك سهله في التحضير، ومكونات ديالها بسيطه، طريقه حتى هي سهله. لي ميني باكيت كيجيو غايه في الروعه بعجين اسفنجي كيجي ما شاء الله. بغيتو تبعوا معنا ولا تعرفوا الطريقه ديال التحضير ديال هاد لي ميني باكيت، تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. ان شاء الله باذن الله غادي يعجبكم. شكرا لكم من هذا المنبر على لي كومونتير ديالكم، شكرا لكم على تشجيعاتكم، شكرا لكم حتى على الانتقادات ديالكم، راه هي اللي كتخلينا دائما نزيدوا لقدام ونحاولوا ان جميع الاخطاء اللي كنرتكبوها ما نبقاوش نرتكبوها. شكرا لكم على التشجيعات ديالكم والبارطاج ديالكم للقناه ديالنا بين الاهل والاحباب. تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، وان شاء الله غتعجبكم الطريقه ويعجبكم هاد لي ميني باكيت وما غتبقاوش تستغنيو عليهم. فرجه ممتعه. كما كتشوفوا هنا عندي جوج بصلات كبار، غسلتهم ونقيتهم، حيدت لهم الجلفه ديالهم وقسمتهم على جوج حيت غادي ندوزهم في الهاشوار، مغاديش نقطعهم بيديا. عندي هنا فلفله كبيره حمراء حتى هي غسلتها وحيدت لها ديك الزريعه وحطيتها. كذلك بالنسبه للفلفله الخضراء حتى هي غسلتها وقطعتها. عندي هنا واحد جوج قريعات هما اللي متوفرين عندي. عندي واحد شويه الكفته، عندي شويه ديال الزيتون الخضر، عندي شويه ديال القزبر بالمعدنوس جبدته من الثلاجه كما قلت لكم، كان وجدو قبل. اول حاجه غادي نطحن هادو كاملين ندوزهم في العشوار، اللي بغى يقطعهم بيديه يقطعهم، كل واحد كيفاش بغى يدير ليهم. انا غادي ندوزهم دغيا ونتلاقى معكم باش نكملوا الفيديو ديالنا. هنا من بعد ما طحنتهم دوزتهم في هذيك العشوار هما، وزدت عليهم هذوك الزيتون، غنخلطهم مزيان عاد ندوزهم فوق البوطه. قبل غادي ندير زويته بلديه كما قلت لكم. شحال هادي انا كنفضل ديما نطيب غير بالزيت البلديه هي اللي كنستعمل. غندوز هاد الخليط ديالي فوق النار كيتقلى مزيان وما يبقاش فيه هذاك الماء ديال البصله اللي طحنات هي والفلفله. ومن بعد غادي نزيد عليه الكفته ديالي والتوابل كامله والقزبر والمعدنوس. انا دابا ندوزو فوق البوطه. هنا كما كتشوفوا تقلى ليا هذاك الخليط. دابا غادي نضيف عليه هذيك الكميه اللي عندي ديال الكفته، نحاول مزيان نخلط باش تنسجم لي العناصر مزيان. غادي نخلط ونكملو. هنا كما كتشوفوا راني خدمت ديك الكفته مزيان مع داك الخليط. دابا غندوز باش ندير هذاك القزبر والمعدنوس ديالي.
وندير التوابل اللي خاصها دار. عندنا هنا الملحه حسب الذوق، عندي التحميره او الفلفل الاحمر مسحوق او الشاونيه، كل واحد كيفاش كيسميه. عندي معلقه صغيره، عندي معلقه صغيره ديال الخرقوم، عندي البزار مكترش انا البزار، عندي كمون دقوق حتى هو معلقه صغيره، كيجي مزيان هو مع الكفته وهاد الشرموله. صافي هادو هما المكونات اللي كندير. اللي بغى يزيد الهريسه يمكن ليه يضيفها، سكينجبير اللي بغى يضيفو. انا هادو هما المكونات اللي كندير. هنا غادي نحرك مزيان ونخدم هذا الخليط مزيان ينسجموا العناصر كامله ويصبح جاهز. ونطفي عليه ونحطو باش ندوز لتحضير العجين. الحشوه ديالي من بعد ما طابت وطفيت عليها وخليتها بردات، ها هي دابا راه هي بردات. دابا غادي ندوزو للعجين. كما شفتوا هنايا عندي كاس ديال الدقيق او الفورس، غادي نضيف ليه واحد المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، معلقه كبيره. غادي نضيف ليه واحد 2 كيسان ديال المدافي، انا من بعد ما خلطتهم مزيان غادي نضيف لهم كما قلت لكم دوك 2 كيسان ديال المدافي ونخلط مزيان. مدافي غادي نخلطهم مزيان. انا هنا غادي نستمر في التحرك ديال هاد المكونات الثلاثه، نخدمهم مزيان. من بعد غادي نشد الفيلم اليمونتير ونغطي عليهم بالفيلم اليمونتير ونخليهم ينسجموا ليا ويتفاعلوا ليا بثلاثه بهم. في هذه المرحله كنفضل ما ديروش، ماشي كنفضل، كنصيحه ما تبقاوش ديروا الملح مع الخميره الفوريه، لحقاش كتعكز هذيك الخميره انها تعطي التفاعل ديالها. يعني الخميره الملح كنخليوها حتى المرحله المواليه. دابا كما قلت لكم هنا غادي نكمل التحراك ديالي وغنغطيه بالفيلم اليمونتير واللي متوفر عندكم. انا متوفر عندي هنا الفيلم اليمونتير غنغطيه به، نخليه واحد ربع ساعه حتى ثلث ساعه حتى يتفاعلوا ليا دوك العناصر ثلاثه، وديك الساعه كنكملوا العجين ديالنا. هنا كما تيبات لكم راه العناصر ديالي ها هي تفاعلات. دابا غنضيف عليها باقي المكونات الاخرى. عندي هنا واحد العاشق ديال الزعتر، اللي بغى يديرو اللي مبغاش يديرو ما يديروش. انا كيعجبني نديرو، ولا تيحبط لي شي عويدات انا رقيقين نحيدهم. كما شفتوا هاد العويدات راه تيكون شويه صعاب الانسان حيت دوك العويدات. المهم عندي هنا معلقه ديال الزعتره، عندي معلقه صغيره ديال السكر حبيبات، عندي معلقه شي معلقه صغيره القياس ديال الملحه، لحقاش كتبقى الملحه مساله ديال تصحيح الاذواق، كل واحد والكميه اللي تيبغي. انا غندير هنايا الكميه اللي غادي توالمني في هذا العجين اللي هو غير شويه نصيص ديال معلقه صغيره. من بعد ما ضفت هذيك الملحه عندي هنا كما كتشوفوا واحد 2 معالق كبار ديال الياغورت طبيعي
بدون سكر. انا كنفضل ندير فيه هذا الياغورت الطبيعي. اللي ما عندوش ما متوفرش وبغى يدير شي حاجه اخرى يديرها، ما يمكن لك درتي ديري هذا الياغورت، يمكن لك ديري واحد 2 معالق صغار ديال لا موطارد. انا ما متوفراش عندي. منين متوفر عندي هذا الياغورت غادي ندير 3 المعالق. كنت قلت لكم 2، غادي ندير 3 المعالق ديال الياغورت طبيعي اللي ما فيهش السكر. من بعد ما ضفتو غادي ندير 3 المعالق ديال زيت البلديه. المهم انا قلت لكم 3 المعالق حيت خديت العبار ديالي، عارفه العبار ديالي. 3 المعالق كبار ديال زيت البلديه، واللي بغى يمجزهم بجوج زيت البلديه وزيت الرومي يمكن ليه يديرها. دابا غادي نزيد ندير هذاك الدقيق اللي باقي عندي. غادي نزيد كاس ونص ديال الدقيق الفورس او الدقيق الابيض، وكاس ديال الفينو. انا هنا ضفت كما قلت لكم الدقيق ديالي. غادي نبدا نعجن هذا الخليط، ولا خصني الدقيق غادي نزيدو. المهم انا غادي نستعمل كمرحله اولى كاس واحد ديال الدقيق ديال الدقيق الفورس، ومن بعد غادي نكملوا الفيديو ديالنا. من بعد ما جمعت العجين ديالي بدوك المكونات كاع اللي حطيت قبيله، جا على هذا القوام هذا. دابا غادي نقسموا الكويرات، نشوف شحال من كويره غتخرج ليا، وديك الساعه نكملوا التحضير ديال هاد الميني باغيت. هنا من بعد ما درتهم قريسات قد هكا، خليتهم شويه طلقوا، بديت كنسرحهم بالمدلك على هذا الشكل هذا. حاولوا ما تكثروش الفورس او الدقيق، حيت ملي نبغيو نجمعوهم يتشبر لينا هذاك الطرف الاخر باش يجيونا على شكل باغيت. دابا عندي هنا وجدت فرماج كاري كما كتعرفوا. غادي نفرش كل وحده غنفرش فيها واحد المورسو ديال الفرماج كاري على هذا الشكل هذا. شديت داك الطرف ديال الفرماج كاري قطعته، كل وحده كنقطع على 3، ما نكثروش منه. كل وحده قطعتها على 3، درت فرماج كاري. دابا غادي ندير شويه ديال الحشوه في كل وحده على هذا الشكل هذا. كندير كل وحده فوق من داك الطرف ديال الفرماج كاري كندير فوق منه شويه ديال الحشوه. عندي هنا الفرماج الاحمر محكوك، غادي ندير شويه فوق كل وحده على هذا الشكل هذا. دابا صافي غادي نجمعو على شكل دي باغيت. صافي كنجمعهم على هذا الشكل هذا، كنجمعهم وكنستفهم في اللاطه. غنستمر تنكمل الكميه كامله اللي عندي، وديك الساعه باش ندوزهم للفران. هنا راني زدت وحدين اخرين كما قلت لكم. كنستمر بهذه الطريقه، كنفرش طبقه ديال الفرماج كاري، كندير الحشوه، كنزين بالفرماج الاحمر محكوك، وكنجمعهم وكنلولبهم كيجيو على هذا الشكل هذا، الشكل دي باغيت. اللولب هادو نطلقاو. هنا خلطت واحد البيضه، غادي ندهنهم بالبيض هو الاول. صافي ملي دهنتهم بالبيض مزيان غندخلهم دابا الفران باش يطيبوا. الفران كل واحد والفران ديالو، درجه حراره 180. انا الفران ديالي كنشعل عليهم من التحت حتى كيطيبوا من التحت، وكنشعل عليهم من الفوق باش يكملوا التحمر ديالهم. وقبل ما يشدوا داك اللون بزاف يتحمروا كنخرجهم، كنضيف لهم شويه الفرماج الاحمر من الفوق. اللي غنزوقوا بالبافون غنزوقوا بالبافون، اللي غنزوقوا بالجنجلان غنزوقوا بالجنجلان. ونطلقوا باش نشوفوا المرحله الاخيره
ديال التحضير ديال هاد لي ميني باغيت. مي طابوا ليا لي ميني باغيت ديالي ها هما كما قلت لكم، شويه من الفوق زينتهم بالفرماج احمر محكوك وشويه جنجلان. شاطوا ليا شي وحدينات الا خرجتهم من الفراغ، درتهم في هذا المول هادي على شكل ورده. هادو زوقتهم بالبافون، باقي ما بردوش ليا باش نحيدهم نديرهم في الطبسيل ديال التقديم. بالنسبه لهادو راه زوقتهم بالزنجان كما قلت لكم، الفرماج احمر حتى لهنا. هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا ديال لي ميني باغيت معمرين بحشوه مالحه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تضغطوا على لايك، وبالنسبه للناس اللي باقي ما تابوناوش معنا في لاشين كنتمنى يتابوناو معنا ويرفعوا زر الجرس باش يوصلهم ديما الجديد ديالنا. كنقول لكم بسلامه، تلاقاو في فيديو اخر بحول الله.